ne sera pas prise avant plusieurs mois. Depuis 2010, 35 enfants, en majorité des orphelins, ont été rapatriés en France. Il en reste plus de 200 sur place, ainsi qu'une centaine de femmes. Mais la France refuse toujours de les faire rentrer. Une position décriée aussi bien par les organisations humanitaires que les responsables de la lutte antiterroriste. Et alors que la même إخوان أخوات السلام عليكم، نتمنى يكون الجميع بخير وعلى خير في صحة جيدة. اليوم بغيت نرجع على هذا الموضوع ديال المغاربة المقيمين بالخارج والتصريح بالبيانات المالية ديال الحساب البنكي ديالهم، وديال كذلك أشياء أخرى اللي ضروري ديكلاريوها في التصريح. ونعطي المثال كفرنسا، نبقاو في فرنسا لأن الموضوع هو اللي كنعرف لو سيستم فيسكال فرونسي. هنا اللي يمكن لي نقول لكم ان بحكم ان كاين اتصالات معايا من خلال لي كومونتير، وخاصه في لي شين، واحد لاشين سميتها الضرائب المغرب، وكذلك في الضرائب والمحاسبه المغرب. الناس كيقولوا اشياء كثيره بما فيهم واش غنديكلاري اللارض، واش غنديكلاري هادي، واش غنديكلاري المداخل ديال الكرا، واش الكثير اسئله كثيره. وبغيت نقول بواحد الطريقه سهله ان هذا النظام اللي كاين حاليا هو نظام قديم وجديد، لان هذا الشيء تخدم فيه من 2013 14 في اطار ما يسمى بلو سي دي او، وكذلك جي 20. كل شيء هذا الشيء الهدف منه هو الضريبه. كيف كتعرفوا كاين 3 الانواع منين كيبغي الانسان يخرط في الضرائب. كاين ما يسمى بلوبتيميزاسيون فيسكال. هاد لوبتيميزاسيون فيسكال هي قانونيه، كدير جميع الوسائل القانونيه باش تجعلك كتخلص اقل ما يمكن من الضرائب. وكاين لا فرود، ها كيف لو نون لانديك، السميه ديالها يعني كتفرودي، كدير لي زيغور وكتكاشي لو شيفر دافير، كتفرودي. ومن بعد كاين ليفازيون فيسكال، وهاد ليفازيون فيسكال كاينه بين هاد الجوج، بين لا فرود و لوبتيميزاسيون، يعني هي بيناتهم بين القانون والتخرويض. هنا كتجبر واحد انه كيشوف انه كيخلص في بلادو بزاف الضرائب، وبالتالي كيمشي ويدير واحد دوميسيل فيسكال في واحد الدوره اخرى وكيكيتي بلادو. وهذا هو لوبتيميزاسيون بواحد الطريقه قانونيه، ولكن في اخر المطاف انت كدير ليفازيون فيسكال من بلادك باش ما تخلصش. هنا هذا الجو العام اللي كاين هو اللي جعل في حوارات مختلفه سوليجي ديال لو سي دي او، منظمه التعاون الاوروبيه، ان الهدف منه كيف قلت لكم حتى جينا في جيفا، الهدف منه الانسان باش يحاربوا هذا. لذلك كنجبروا جوج الحوايج، جوج ليمون الاول هو بي او بي اس. شنو كيقول؟ هو ديزابريفياسيون ديال لونجلي اللي كتعني باز، ايروزيون، بروفي، الى بروفي بوي شيفتينغ، يعني ترانسفير، ديبلاسمون ترانسفير. وبالفرنسيه بالناس، لان الناس كلشي ما يمكنش يفهموا هاد لي مو بالفرنسيه، هي ليروزيون دو لا باز دامبوزيسيون اي ترانسفير دي بروفي. الهدف ديالو هو هذا محاربه، وهنا اللي ديستيني للشركات، يعني محاربه ليفازيون الشركات اللي كيهربوا الارباح من خلال يعني وسائل مختلفه، سور استيماسيون دو لا فاكتور و نون ديكلاراسيون. وكاين بزاف د الوسائل، وكاين دي كابيني مخصصين دون لو دومين دي زافير و دو لا فيسكاليتي مخصصين باش يساعدوا الشركات على المستوى الدولي باش يهربوا. اذا هذا هو الهدف. ولكن في الوقت نفسه كاين واحد ماشيه مع هذا اللي كيسميوه واشنو هو ليشانج دي دوني bancaires et renseignements, échange automatique de renseignements, EAR. هنا الهدف ديالو كذلك ان الدول في بيناتهم تونتيسيبي باش تحارب هذا الشيء. خص تونتيسيبي، غير تشوف دي مانوفر دو سو جور، خص تقوم بالواجب ديالها باش الدول الاخرى تعرف بان هناك شركه معينه. اذا الهدف هو الشركات الكبرى، ولكن كاين واحد الشق ونضموا عنده
كثير من الدول دائما سولوجي ديال دو كيتعلق بالافراد. وهنا الافراد خصنا نكون على علم بهذه المساله، انه ماشي فقط الحساب البنكي، ماشي فقط الحساب البنكي، لا لا، كذلك بالاحرى البيانات الماليه. والبيانات الماليه منين كتمر في اغلب الاحيان عن طريق الحساب البنكي. البيانات الماليه انك عندك حساب بنكي وما كيهمش هذا الحساب البنكي واش كيتحرك ولا ما كيتحركش، ولا فيه الفلوس ولا ما فيهش، ما كيهمش ان عندك الحساب البنكي. وحتى الا سديتي هذا العام خاصك ديكلاريه فقط. الا سديتي هذا العام وداز عليه، هذه اللي كنهضر على هذا العام، انك خاصك ديكلاريه. ولكن ولا ما عندكش فيه الفلوس خاصك ديكلاري. اذا المساله بوضوح. كاين اللي كيقول لك وعندي الارض وعندي هذه عندي الدار هكذا. من ناحيه المبدا، من ناحيه القانون الضرائبي، انه مثلا عندك مداخل ذكرى ولا عادي ولا اخره، وانت في المغرب انك خصك ديكلاريهم من ناحيه المبدا، اقول من ناحيه المبدا. ولكن ما عندها حتى شي وسائل دار الضريبه فرنسا باش تعرف. كتعرف فقط انه بالاحرى بغات تعرف فقط من خلال هاد ليشونج ديال اوتوماتيك دو رونسيونيمون. وبالطبع كيف قلت لكم ضموا اليه كثير من الدول بما فيهم المغرب، ولكن دون لو كادر بيلاتيرال، يعني دوله. ولكن المغرب كيطلب ولو كومونيكي ديال الديريكسيون جينيرال دي زامبو راه شفتوه، كيطلب انه غوبورتي هاد المسائل بور سو بريباري ان بو حتى ل 2022. يعني انه الناس اللي داخلين في هذا الشيء في فرنسا الى اخره، انه واخا ما ديكلاريش المغرب راه ما يصيفط والو، لان قال حتى ل 2022. اذا المساله واضحه وضوح الشمس حتى الوتنول. والمغرب براسو انه قام بالامنيستي فيسكال باش يوصل لنتائج و اليغار ديال لوفيس دي شونج، الناس يخلصوا الفلوس، ودار جوج المرات هذيك الامنيستي باش هو براسو لي دوميسيليي فيسكالمون او ماروك في المغرب خص يديكلاري لي كونت ديالو على ليترونجي. سي سو كو في لا فرنسا، يعني داكشي اللي كدير فرنسا ولا دول اخرى نظاما، انه جميع لي سون دوميسيليي فيسكالمون فرنسا، سواء كان فرنساوي سواء مغربي سواء جزائري سواء يديكلاري البيانات الماليه ديالو. علاش كنقول البيانات ما نقولش الحساب البنكي؟ لان الا عندك في الحساب في الكونت بونكير ولا ما عندكش ديكلاري الكونت، الا ما ديكلاريتي 1500 اورو بالطبع العقوبات كتوصل الى اكثر من 50,000 اورو. راه كتكبر ديك العقوبات وكتوصل الغرامات ديالها ماشي فقط هاد الغرامه فيكس، يعني 1500 اورو، وانما كتكبر غرامات 80%. وإلا الدوله ديالك منظمه هاد لاكور ملتيلاتيرال عندك هاد 1500، ولكن الا ماشي منظمه كتوصل ل 10,000 اورو الى اخره. اذا المساله متشعبه وفيها كثير من القلم بالنسبه للمغاربه اللي ما. وكاين حتى المتابعات الجنائيه والقضائيه، واش لو فيسك اللي وصل لذيك الشيء ولا انت خديتي المبادرات ومشيتي. اذا المساله الجنائيه ما كيتعلقش باغلبيه المغاربه المقيمين بالخارج، لان ما عندهمش الاموال كثيره وماشي سون لا بور فير دو ليفازيون. يمكن يكون واحد جوج 3 10 20، ولكن الاغلبيه الساحقه ديالهم ما كيتعلقش بهم هذا الموضوع ديال العدد الكبير. اذا 50,000 قل من 50,000، المهم ما كاينش الفلوس كاع. ارى 1500 اورو على كل حساب كل عام هذا مهم. اذا هذه المساله خصنا الاخوان يعرفوها. وبالنسبه للفلوس اللي عندك كتدخل لك كرا ولا شي حاجه انت، ولكن المغرب ما فرضش عليه يديكلاري، ما دوزهاش على الكونت ديالك، ما كاين حتى مشكل. اذا فقط الحساب البنكي. هذا الحساب البنكي ولا بايبل بحال هذيك بايبل ما كاين حتى مشكل، لان كيتعلق ديما بواحد لو كونت غاتاشي ان نوتر كونت كاين في فرنسا، وبالتالي انت ما كذا. ولكن بالنسبه اللي عندهم الحساب البنكي في المغرب انه 2021 ما عندهم حتى مشكل، لان المغرب كيقول ما نديكلاريش. اذا اداره الضرائب فرنسا ما يمكن ليهاش تحصل على معلومه، ما يمكن ليهاش اطلاقا تحصل على معلومه الا ما كاينش المغرب عطى ليها المعلومه، لان والا غيدخلوا في الاسبيوناج وكذا، نتخيلوا اشياء غريبه. اذا ما غندخلوش بحال ديك الشيء اللي وقع لي بنك في البهاماس الى اخره. اذا ما غندخلوش في هذا الموضوع، ما يمكنش فرنسا ما يمكنش تسمح لراسها. بالاضافه انه كاين غير ليديكاسيون وما باغياش دير الغرامات الناس، انه اللي عنده واللي ما كانش مصرح، لان القانون بدا من جونفي 2019.
اذا اللي ما صرحش واحد العام يخلص 1500 اورو، بعض الغرامات قليله، بون فوا موفيز فوا الى اخره، عارف القانون ولا ما عرفو شيء، كل شيء هذا هو المهم. اما المسائل الاخرى، وكاين واحد المهم، علاش قلت لكم ما قلتش الحساب البنكي، قلت البيانات الماليه. الا عندك اسيرونس في ضروري ديكلاريه. الا عندك اسيرونس في ضروري ديكلاريه. الا عندك شي حاجه فون دانفستيسمون، في شي فون عندك شي ديزاكسيون ولا شي حاجه فون ديزمون، كاين دي ريفوني ولا كاين لي زانتيغي ولا كيدوزوا على الحساب ديالك، ضروري كلشي هذا الشيء كيديكلاري. هذا هو المهم باش الناس ما يبقاوش. انا درته بواحد الطريقه غيزيمي باش يفهموه الناس. اللي ما فهمش يتصل بيا عن طريق ان كومونتير ونشرح له اكثر. اذا المساله ضلال ولا الكره ولا كذا من حيث المبدا، نعم، ولكن ما كاين حتى شي حاجه غدل على انك درتي. ولا عندك املاك، ولا كيف قالت لي واحد السيده راه عندي ارض سجلتها تما، واش غنسجلها حتى هنا؟ ما كاين لا تسجيل لا